خويا حنا راه من الضحايا ديال الهدم، راه حنا من 2011 حنا كنطالبوا بهذا الحق ديالنا، راه حقنا مازال حنا في 2025 على الابواب، وحنا حقنا راه مازال ما شديناش. راه حنا عيينا، راه السيد الوالي الله يرحم ليك الوالدين لما خرج دير معنا شي حل، راه حنا عيينا. واش كنستاهلوا شي حق ولا ما كنستاهلوش؟ الا ما كناش كنتسالوا خرج عندنا الله يرحم ليك الوالدين وقول لنا ديك الورقة اللي عندكم راه ما ساويه لكم والو، راكم ما كتسالوا حتى حاجة، وتخلينا نمشيو باش حنا بنادم راه وصلت فيه العظم. والله العظيم لا عيينا، راه عيينا قدام هذه الولاية، راه منذ دابا 14 عام هادي وحنايا طالعين نازلين واقفين، حتى شي حل ما داروا معانا، حتى شي حل ما داروا معانا. حنا راه ما عرفناش شنو غادي نديروا. الله يرحم لكم الوالدين، الى السيد الوالي الله يجازيك بخير، الى ما خرج عطينا شي حل الله يرحم لك الوالدين، وخرج عطينا حقنا. واش ديورنا ريبتوهم لينا؟ اراضينا فين؟ عطونا الارض ديالنا، عطونا ارضنا الله يجازيكم بخير، عطونا الارض ديالنا وعطونا ال plan خلينا نمشيو نبنوا الارض ديالنا الله يرحم لكم الوالدين. واش نتوما باغيين تنظموا كاس العالم وباغيين تنظموا المونديال؟ والله يرحم لكم الوالدين لما تانا داك الملف ديالنا حنا نشوفوا من حالنا الله يجازيكم بخير. راه الناس راه وصلت فيهم العظم، راه حشومه والله العلي العظيم لا تحقرنا في هذه البلاد، راه تحقرنا في هذه البلاد. راه حنا عندنا الوليدات ديالنا وحق الله العظيم راه ولادنا بغاو يخرجوا هنا من المغرب على قبل هذا الشيء. قال لك راه انتم ما خديتوش حقكم، حسب الله غناخذوه حنا اللي غاديين. الله يرحم لكم الوالدين، السيد الوالي الله يجازيك بخير خرج استقبلنا. السلام عليكم. اولا كنطلبوا لسيدنا الشفاء العاجل وتنسلموا على الاسرة العلوية كافة. خويا الله يجازيك بخير، حنايا عطينا وزارة السكنة ريبوا لينا من 2011، ووزارة السكنة عيطت لنا وعطاتنا الرقم الاستفادة من 2011، وكل واحد رقم برقمه، وما ناضوش عطاونا الاستفادة حتى جبنا لهم الوثيقة تغربلونا، تجبنا واحد الوثيقة باننا عدم الملكية، ما كان ملكو حتى شي حاجة، وقالوا لنا 6 شهور غتستافدوا. دابا من 2011 حتى لدابا راه تقريبا راه جاية ل 15 سنة وحنا هكا في هذا الحال. دابا حنا متضررين، ريبوا لينا ديورنا وخارجين، داكشي اللي عندنا خسرناه في ديورنا وبنينا وهدموهم لينا كله. شحال خسر 15 مليون اللي ضاعت لينا تما في السكنة. دابا الله كريم وخرجنا كاريين غير بيت، راه حنا دابا كاريين غير بيت مع الجيران. هادشي راه ما تيتقبلوش الله. فين ما جينا ما كاينش اللي كي لا تمن العامل لا الوالي لا القائد، حتى واحد ما بغى يدير معنا استجواب، حتى واحد ما بغى يستجب لينا، وحنا تقهرنا. حنا بوليداتنا حنا ديما في هذا الحال هكا، ديما في هذا الحال، حتى واحد. وعندنا ماشي عندنا الوراق ديالنا باش كنهضروا، حنا عطينا النمرة وزارة السكنة والتعمير كلها بالرقم ديالو باش غنستافدوا، وما شفنا والو. كون ما كناش عندنا الحق ما غاديش تعطينا الادارة ديال وزارة السكنة والتعمير تعطينا الارقام ديالنا، كل واحد عطية الرقم ديالو. كون ما كناش عندنا الحق ما غاديش يعطيونا داك الرقم، قالوا لنا غتستافدوا به، وفي بهذا ما لقينا والو. كانوا قالوا لنا غتستافدوا، تيقولوا لنا هاد الشهر هاد الشهر، بينا نعرفوا واش حنا ديك الاستفادة ديالنا داها شي واحد كلاها ولا داها الله اعلم. هادشي اللي بينا نعرفوا. الاستفادة قالوا لنا خرجات، ولكن باش شفنا شي حاجة على ارض الواقع ما شفنا والو. واش شي مسؤول اللي هو دا لينا هاد الاسكان ديالنا الله اعلم. حنا هادشي اللي بينا نعرفوا، هادشي اللي بينا نعرفوا. الله يجازيك بخير. وحتى واحد ما بقى كيعبرنا، كنجيو حدا الولاية هنايا كنبقاو واقفين كنهضروا حتى كنشبعوا كنزيدوا، حتى واحد ما دار معنا شي حل. وحنا دابا تنطلبوا من جلاله الملك نصره الله يوقف معنا في هذا الملف ديالنا ويدير لنا شي حل ويدير لنا شي تاويل. الله يجازيكم بخير. هادشي اللي كنطالبوا، تنطالبوا بحقنا، ما كنطالبوش بشي حاجة اخرى ماشي هي هذيك. بسم الله الرحمن الرحيم. انا من ضحايا الهدم، الناس اللي تضروا وردموا لهم في 2011، وكنطالبوا بالحقوق ديالنا من 2011 لحد الان. دابا داخله 2025 ومازال ما كاين لا استفاده لا والو. وكنجيو لهنا كنديروا وقفات لعل وعسى تكون شي حاجة، ما كاين والو، ما كاين لا استقبال لا والو من طرف المسؤولين ديالنا، ما كاين اللي كيستقبلهم ما والو. والمسؤولين ما عروش الاهتمام لهاد المواطنين هادو، هاد المتضررين هادو. كانوا قالوا لنا في الاول راه غادي اجيو البقع ديالكم باش تصوروا، وصورونا في البقع ديالنا اللي ردموا لينا، وعطاونا واحد الروسي واحد الرمز فيه واحد الرقم من وزارة التجهيز والسكن. من دابا ما كاين لا استفاده لا والو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني احنا ضحايا الهدم من 2011 حتى 2025. حنا يعني في اواخر ديال 2024 وحنا كنعانوا الويلات وكنعانوا المعاناة من طرف الولاية ديال اكادير، ما عطاتناش فين نستافدوا، عكس المناطق الاخرى. بالنسبة لطراس، يعني طراس من اكادير وإنزكان من اكادير، مدينة واحده. طراس في الواد عطاهم يستافدوا الناس، هي هدموا ليهم ولكن عطاهم يستافدوا، عطاهم لوتسمات في العين. اما حنا ما عطونا الاستفادة وهدموا لينا وخلاونا نمشوا بحال كنغوطوا هنا. مازال ما كيستقبلنا حتى واحد، ما كاين لا مستجدات لا والو، حتى واحد ما كيستقبلنا. درنا الطلب الاول ما كاين لا، يعني لا احد ينادي. درنا الطلب الثاني، الطلب الثالث، حتى تذكير، حتى واحد ما كاينش اللي يجاوب. نعم، لا عطاتنا وثيقة وصورونا في البقعة ديالنا، قالنا ودابا باش تستافدوا. يعني صورونا اصحاب وزارة السكن والتعمير وعطونا يعني رقم، واحد الرقم تسلسلي عطاوه لنا و cachet ديال وزارة السكن والتعمير.